يمتلك اليمن شريطاً ساحلياً يزيد طوله عن 2500 كيلومتر. يشغل القطاع السمكي والقطاعات الاقتصادية التي تعتمد عليه بحسب بعض التقديرات قرابة 500,000 عامل في اليمن، وقد بلغ حجم الإنتاج المحلي قبل الحرب حوالي 200,000 طن، والذي كان يصدر نصفه. أما في الوقت الحالي فقد أثرت الحرب على القطاع، إذ تراجع الإنتاج إلى قرابة النصف، وتراجعت الصادرات السمكية إلى أقل من 70,000 طن سنوياً. يواجه القطاع السمكي التحديات التالية: نقص البيانات والمعرفة عن المخزون السمكي، ضعف قدرات العاملين في القطاع، واستخدام الأساليب التقليدية في الصيد، وممارسة أساليب الصيد المدمرة والتي تهدد استدامة القطاع، ضعف البنية التحتية كالموانئ والمخازن، وغياب مراكز المناولة الحديثة ومعايير الجودة، مما أدى إلى انخفاض قيمة الأسماك التي يتم صيدها أو تلفها، غياب الدعم الفني والمادي للقطاع. ولتطوير قطاع الأسماك في اليمن يوصى بالتالي: إنشاء صندوق لدعم الصادرات السمكية بمشاركة الحكومة والمانحين، تقييم المخزون السمكي وزيادة التعاون مع مؤسسات الأبحاث، منح دور أكبر للمجالس المحلية في ظل التحديات التي تواجهها وزارة الثروة السمكية بسبب الحرب، تعزيز القدرات التنظيمية والبشرية لوزارة الثروة السمكية، وتطوير قانون لتنظيم عمل القطاع ووضع معايير وطنية لأفضل الممارسات، تصميم وتنفيذ آليات الشراكة مع القطاع الخاص والمنظمات الدولية لتأهيل البنية التحتية وزيادة الإنتاج وتحسين الجودة.